تكونوا منطقيين. بغيت المنطق يخدم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نحط لكم اليوم. كنفيق في الصباح كنلقى الانستغرام ديالي يطرطق، تيك توك يطرطق، الواتساب مصيفط ليا ميساجات لحد الساعه وباقي الميساجات بلاتي، لحد الساعة وباقي الميساجات كيوصلوني. انتوما شوفوا، بلاتي نسدها زرق ما نجاوبهاش. شوفوا، باقي الان كيجوني ميساجات. السيدة اللي وقع بيني وبينها مشكل، اللي دابا شدات شعرها وقرعاتو، حسنات راسها، كتقول حسبي الله ونعم الوكيل وكلوني. وقبل فاش ناض داك المشكل بيني وبينها، كتقول الناس شاكه في راسي عطاتني التوكال. هذه قالتها براسها، كتهضر وكتعاير فيا وكتسميني وكتقول شاكه في راسي عطاتني التوكال وكلاتو ليا، صحتي كترجع لور لور وكنسل. الشريفه، بلاتي بلاتي، انا نهضر. وبانها دابا موكله، الناس كيصيفطوا لي كيقولوا لي بانها كتقصدك راكي وكلتيها، وبانها شعرها كيطيح وصحتها اللور اللور وما بقى فيها ما يتشاف وانت السبب. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. كان سبب المشكل بيني وبين السيدة هو انها عيطات ليا، صونات ليا كتبكي، كتقول لي كنموت عرق بعرق، كنتقطع، انا مريضه، انا درت العمليه، انا ندمت، انا هادي. انا قبل ما دير العملية قلت لها شوفي اختي، كتشاور معايا وكتقول لي ساره بغيت نمشي ندير العمليه. جيت عند انا قلت لها شوفي، ما ديريش العمليه. اولا انت خرجتي على شعرك، انا نعطيكم البنات الدليل. واش كتصوري انت حنا الا درنا غير صباغه كحلة لشعرنا وعاودنا غير مثلا درنا على شهر وعاودنا على شهر وعاودنا على شهر كيدقدق لينا الشعر؟ درنا غير ثلاثة المرات غير جوج المرات في 3 شهور الشعر ديالنا كيدقدق. الا عقلتو كانت دارت صباغه كحله، موراها دارت صباغه شهبه، موراها عاودات الكحل، باقا ما دارتش التكميم، طاح لها الشعر ودقدق لها كامل وهي الضرب قطعاتو حتى لهنا. هو السبب اللي قطعات شعرها حتى لهنا، بقات هذوك تقطع فيه لان الصباغه هي اللي دقدقات ليها الشعر ديالها في ذاك الوقت. قلت لها شوفي، انت عزيزه عليا كنبغيك بزاف وانت عارفه هذا الشيء، ما ديريش العمليه. وهي كتشوف تقول لي طلع عليك نعرف الله عليك. قلت ما ديريش العمليه. انا درت العملية ودابا واصل هذا الوزن هكا وما كيبانوش فيا مضاعفات. علاش؟ لان كان الوزن ديالي 150 كيلو، طيحت 150 كيلو، طيحت النص ديالها، وصلت ل 70 كيلو. دابا في 70 كيلو، يعني طيحي ننزل. انت فيك 105، علاش غادي ديري العمليه؟ واش عرفتي 105 الا مشيتي درتي العملية كي غتولي؟ غادي تذوبي في شهر وغيطيح لك الشعر، غيطيح لك الشعر وغيزيد يطيح لك اكثر من اللي هو طايح، وغيجيوك ال relâchement وغادي تعذبي وغادي توقع لك وغيوقع لك وغيوقع لك وغيوقع لك وغيوقع لك. ونصحتها، قلت لها ماشي هذا. مشيتي عند نوفل وعاودتي لي هاد الهضرة بان ساره مسعديه حرداتني وحرشاتني وقالت لي باش ما نديرش العملية عندك، وشنو وقع وشنو وقع وشنو وقع. وين غادي يصدع معاها السيد وقال لي قلتي، وحتى بوجهها، ومع ذلك بقيت كنهضر معاها حتى بوجهها، ياك؟ راه هو يشوف هذا الفيديو يقول لي نعطلو عليه. مشات قالت لي قالت لي وقالت لي وقالت لي، وقلت لها قلت لي صاحبتي وخفت عليها، قلت لي اسمح لي راني نصحتها، لان هي شوفوا التكميم زوين وخايب. راه ملي كنحيدوا المعدة نعاود نقول لها نفس الهضرة اللي قلت لكم اللي غنقول لكم دابا. راه ملي كتحيد المعدة عباد الله راه كتقطع واحد la partie كتكون فيها واحد الفيتامينات كيتنشروا في الذات ديالنا. راه بزاف ديال des vitamines à part على الماكلة اللي ما كنبقاوش ندخلوا للذات ديالنا، بزاف ديال des vitamines كينقصوا لينا بسبب ديك الماكلة اللي ما كناكلوش من الذات ديالنا. واحد البلاصة في المعدة ديالنا كتطلق لينا واحد الفيتامين، هي كتطلق، سولوا الاطباء والناس عارفين، هي تنقصوا لها بزاف ديال الفيتامينات من الذات ديالها. و déjà كان عندها تساقط الشعر، وحنا فاش كنديروا la sleeve normal كيطيح لينا الشعر، كيطيح لينا الشعر، كنضعافوا، كيتنقصوا لينا الفيتامينات، وجهنا كيصفار، كنكرموا، وجهنا كيتجند، كنبانو شارفين، كندبالو. ولكن مع الوقت كنبداو نرجعوا، كنبداو ناكلوا الحوايج الزوينين المفيدين. واخا حنا كناكلوا غير شويه، خاص يبقى ديك عصير الليمون ولا البابا ولا شي حاجه، كل مرة ناكلوا شويه، كل مرة نشربوا الماء، كل مرة ناكلوا ونبقاو غاديين. وقلتها ليها مورا العملية فاش خرجت انا وقلت لكم راه السيدة مريضه وكتعاني في صمت، ناضت كتهاجم فيا فعلا وتاكل. انا هضرت ليها على صحتها بقات فيا، وهي نضرات كتضرب ليا في اعراضي شي صح وشي كذوب، بقات كتعطي فيا اللي انا طحت فيها 4 شهور، غبرت من السوشيال ميديا، مرت النفسية ديالي، لان السيدة اللي هي كانت صاحبتي وكنت معتبرها اختي وشنو شنو اشنو خرج ليا منها. انا بالعكس هادشي اللي وقع ليا دابا ما غنقولش الله يشافيها حيت ما مريضاش، ما غنقولش الله هذا ما مريضاش، غنقول الله يدير لها تاويل الخير. وهادشي اللي واقع ليها دابا دزنا منه كاملين، الناس اللي دايرين التكميم دازوا منه، وماشي حتى السبب التكميم، حتى السبب كندوزو من تساقط الشعر، ولكن ماشي بهاد الغزاره. هي كان عندها déjà مشكل ديال الشعر بسبب الصباغه. انا ما بغيتهاش توصل لهاد الشيء. تقولوا لي ساره واش بقات فيك؟ معلوم بقات فيا، معلوم. صيفطوا لي la vidéo دراتني خاطري، ولكن غير ما تبقاش ان بعض الظن اثم. الانسان يبدا يضرب في اعراض الناس ويبدا يخسر صوره الناس، هادشي ما كيبغيش الله لعبدو. والدراما وال buzz الخاوي ويدير الانسان buzz، انا قطعت شعري وداروا ليا وفعلوا لي. بغيتي ديري تقولي وحده وجي نيشان، ما تبقيش، راه حشومه هذا الشيء، راه عيب، راه كلينا في طبسيل واحد. اللي ما عمرنا غنرجعوا ناكلوا فيه، ونعسنا في فراش واحد اللي ما عمرنا غنتغطاو فيه. خرج منكم العيب وخرج مني العيب. مرضت وطحت وضعافيت وتسليت وعمرني قلت كلت عند الناس ولا فعلت عند الناس ولا تركت عند الناس. وما غنقولش التكميم سبب، التكميم كيدوز على كل شيء. الغلط درتي التكميم لانك ماشي في مرحلة التكميم، انت واحد الانسانة كان خاصك ديري régime sport فقط. ولا كنت انا بان بصح ما خايفاش من التكميم اللي درتي، عائلتك ديرو، نتحداك قدام الناس، نتحدى عائلتك ديرو. مابقيتش داويه بزاف، نتحدى عائلتك ينوضوا وحده وحده يديروا، كتقولي انا بخير وعلى خير وتحاليلي مزيانين، يلاه ينوضوا يديروه، كيشوف اش واقع لك. ما زعمتيش وما غتزعميش بزاف الناس. وانا غنقول للناس من هنا بان التكميم فيه منافع وفيه كيف منافع كيف ما كيضر. شكون كينفع؟ كينفع الناس اللي السمنة غتقتلهم، يعني ما عندهمش خيار واحد اخر. يعني التكميم من فوق 20 كيلو، 120 كيلو ديري التكميم، ما بقاش عندك شي حل. 115 كيلو، 110 الكيلويات، 110 كيلو، 105، 100 كيلو، غير sport والرياضه. اللي بغى يربح العام طويل منها اللحم ديالك كيضعف ولاصق. انا غادي ندير عمليه، سمحوا لي عافاكم دقيقه، انا قريبه ندير عملية دابا بسبب التكميم. شنو هي العملية اللي ندير؟ ها هي ال relâchement. شوفوا هنا، انا متصالحه مع راسي. شوفوا انتم، هذه ماشي حاله هكا، كان لحمي كله هابط، كان هابط، كلشي كيحسب لي مشيت زدت ولا نقصت. لا، ما زدت ما نقصت، انا حيدت المشاكل اللي دارها لي التكميم، لان اللي دار التكميم هكا اللحم ديالها كيبقى ها هو ها هو قرب لكم. شوفوا جلده هابطه، كارثة عظمى. شوف ما نتوما كارثه، هنا ضعيفة وهنا مصيبه. شوف هنا ضعيفة وهنا مصيبه. هانتوما كاين، هانتوما شوف جلده هابطة ليا، كانت كلشي هكا هابطة لتحت. اللي مشيت حيدت في تونس راه كانت الكرش ديالي هابطه، ركابيه هابطين، ظهري هابط، كلي هابطه. مشيت لتونس حيدوا لي الجلود من بعد الضعف اللي كنت قد هكا. و déjà وريتكم ونعاود نوريكم، انا متصالحه مع نفسي ومع ذاتي. نوريكم، بلاتي صبروا. انا متصالحه مع راسي، ما نبقاش نلقي اللوم على الناس. علاش؟ حشومه، عيب. بلاتي نجبد لكم التصاور وغادا نرجع. انا درت تكميم، ها كيفاش كنت. شوفوا شوفوا كيفاش كنت. هانتوما هنا هو بابا حدايا، بابا جالسين في البحر. شوفوا ناكل بابا، شوف بابا قداش، شوفوا انا قداش، شوفوا بابا قداش. شفتوا قداش كنت؟ وكاين تصاور هكا، كانت لي 150 كيلو، كنقدرش نزيد، كنديرها. شفتوا التكميم اللي درت؟ ما درتش التكميم وانا درتو حتى صافي ولاو كيهزوني كيقطعوني الطريق، كنوض بعصا الكراطه. هادشي علاش درت التكميم. والاعراض ديال التكميم ها يدي ها هذاك. ونوريكم شعري قداش كان، بلاتي. شوفوا شعري هنا كي كيبان، واش كيبان لكم؟ انتم شوفوا الشعر ديالي كيفاش كان، كيبان لكم شعري؟ انتم شعري كيفاش كان. غنوريكم التصويره الثانيه. شوفوا شعري كيفاش كان، شوفوا كنت غليظه، شوفوا شعري فين هازاه. شفتوا انتم ها شعري كيفاش كان مورا التكميم. انا نوريكم.